السلام عليكم. انا رجعت لكم من جديد. عندي طاجين ديال الحوت، عندي هنايا سيبير نص كيلو، عندي هنايا نص كيلو د الكروفيط، عندي هنايا نص كيلو ديال الكالامار، عندي هنايا 3 د البصلات، عندي هنا كاس الزيت بلدي، عندي هنا العطريه، هنا الملحة، هنا الخرقوم، هنا الكمون، هنا الزعتره، هنا سكينجبير، هنايا الثومه، هنايا الابزار، هنا الفلفله حمراء، هنا اليازير. عندي الجبن، عندي الحباق للتزيين، عندي فليفله للتزيين، عندي زويتنات للتزيين، عندي المايونيز للتزيين، عندي قزبر معدنوس. هنايا غادي نديرو الشرموله، غنقبطو هاد الشيء غنخويوه هنايا. هاكا الشرموله طحنتها بالمويهه، غنديرو هنا شوية د اليازير باش تحيد. غادي نخلطوهم مزيان. ها نتوما الشرموله كي جات. غنديرو شوية هنايا باش نشرملو، وغنديرو شوية هنا باش نشرملو، هنايا شوية في البصله معلقه هكا حتى هي، وغنزيد شوية هنا، وغنزيد شوية هنا، وغنخلي شوية الكروفيط. دابا غادي نمشيو. ها حنا كنشحروا البصله، شوفوا كي رجعات، ها هي شحرناها في الطاجين. غادي نحيدوها وغنديروا عاوتاني الحوت يتشحر. غنزيدو فيه زويته ونخليوه يتشحر، نزيدو زويته، زويته ها هي، نخليوه يتشحر عاوتاني باش نحيدوه، نديرو عاوتاني الاخر تنساليو. ها حنايا شحرنا البصله، غادي نديرو الفرماج بحال هكا. غنزيدو الحوت، ها هو سيبيا الحوت، وغنزيدو الكروفيط من الفوق. وغنزيدو الكروفيط، ها هو. حيت الكالامار درتو غنزوق به، حيت شي وحيدات كنزوق بهم والاخرين حطيتهم هادو، ها هما. غندير الزويتنات، ها غادي ندير الحباق من الفوق، ها هو، ها حامض قبيلة نسيتو، غادي ندير شوية هاك شوية هاك شوية هاك. غادي ندير الفليفله، ها هي فلفله خضراء، يعني ما حاراش، هذه حارة شوية. هاي مع الطاجين ديالنا وجد، ها هو كي جا كيصلح للناس ديال الرياضة، ديروه في رمضان ان شاء الله بحول الله. وشكرا بزاف، الى اللقاء المرة الاخرى.